Bonjour tout le monde, heureux de vous revoir encore une fois. J'espère que vous allez bien ainsi que vos familles. Eh bien aujourd'hui, ou bien dans cette présentation, je vais essayer de parler de l'apprentissage des langues. Apprendre une langue, 7 erreurs à éviter. Alors pour apprendre une langue, il faut bien sûr éviter ces 7 erreurs. Bon, cette vidéo est représentée par le français au collège sur YouTube. Bienvenue. Alors je vous laisse avec cette introduction et après on va commencer notre présentation. Bien, on va commencer par la première erreur. إذا الخطأ الأول اللي ترتكبه الناس اللي تبغوا يتعلموا اللغات trop de théorie et pas assez de pratique. Tout d'abord, sache que l'on peut comparer l'apprentissage d'une langue à celui d'un instrument de musique. Effectivement, si tu ne joues jamais, tu ne pourras pas progresser. C'est exactement la même chose pour une langue. Faire uniquement de la théorie ne suffit pas. La pratique est très importante, quel que soit ton niveau. Bien, alors, هاد الخطأ هذا اللي ترتكبوه الناس بزاف متعلق بلا تيوري كثرة النظري والشفوي مي لا براتيك والو التطبيق والو. هنا عطينا لكم واحد المثال ديال اللي بغيت تتعلم واحد الآلة موسيقية ما كافيش انك تمشي تعلم اللغه ديال الموسيقى وتعلم النوتات وتعلم المقامات. ما كافيش لان خص ضروري تكون عندك واحد هذيك الاله الموسيقيه اللي تطبق عليها داك الشيء اللي تتعلمه في التيوري. يعني خاصك لو براتيك اوسي ماشي غير الهضره و يعني الخدمه والو. هذه هي النقطة الأولى ولا الخطأ الأول اللي ترتكبوه الأغلبية ديال الناس اللي تيبغيو يتعلموا اللغة معينة. هنا راه تنهضروا على جميع اللغات ماشي غير اللغة الفرنسية ولكن في جميع اللغات اللي بغيت تعلم ليها. إذا أول خطأ خاصك تفكر تحيدو سي ترو دو تيوري اي با اسي دو براتيك، بمعنى ماشي غير تيوري بمعنى النظري نبقى غير نشوف يعني النظري بلا ما ندير التطبيق حتى هو عنده دور كبير. واللي تيحلنا مباشرة على الخطأ الثاني اللي تيرتكبوه الناس اللي يبغوا يتعلموا لغة معينة. ندوزو للخطأ الثاني. Ne pas faire du tout de théorie. عندها علاقة بالخطأ الأول. Quand les choses sont organisées, c'est plus simple pour les cerveaux de les comprendre et de les assimiler. Même s'il est important de mettre en pratique et de parler tout de suite, il faut trouver un juste équilibre entre les deux. Par exemple, la conjugaison permet de mieux comprendre à quoi sert un temps verbal, comment fonctionnent les différentes personnes, les différentes règles, et si tu les connais, ça te fera gagner un temps considérable. Alors, كاين واحد النوع تيمشي تيوري وتنسى البراتيك، وكاين واحد النوع تيبغي يدير لا براتيك مي بلا تيوري بلا قواعد بلا والو. اذا ما يمكنش. هنا تنهضروا على الموازنه ليكيليبر. النقطه الاولى هنايا الدماغ ديال الانسان تيتعلم بطريقه سريعه في حاله الا كان ليكيليبر، ملي تيكون الامور متوازنه، ملي تيكون الامور يعني منظمه. النظام تيساعد الدماغ ديال الانسان باش يتعلم، بمعنى توازن والنظام بين لو تيوريك وبين لا براتيك. الوغ
ما يمكنليش نتعلم نهضر بلغه معينه الا ما عرفتش مثلا لي فيرب لي طون شنو هي الفونكسيونمون ديالهم كيفاش نستعملوا لي طون كيفاش نستعملوا لي مود كيفاش نستعملوا لي ريغل ديال لا كونجيغيزون ديال لاكور ديال يعني توت داكشي كامل اللي عنده علاقه باللغه ولا بتعلم اللغه. اذا هنايا تنهضروا على التوازن والنظام. كاين اللي تيبغي يتعلم لغه ولكن هو ما دايرش هذا التوازن هذه الموازنه هذه وما دايرش هذه لي كيليبر هذه. غنشوفوا لي زيرور الاخرين كيفاش نطبقوا هذه القضيه هذه ولا كيفاش نديروا هذا التوازن بين لو براتيك وبين لو تيوريك. لان كاين اللي تيقول لك انا مثلا راه لو تيوري نقد مثلا نتعلم في مدرسه ولا ندير سونتر ولا ندير هذه مي تيبقى براتيك فين عندي المشكل. الوغ اون فوا غنشوفوا ليغور سويفون. 3. Ne pas prendre de plaisir. Voilà, ne pas prendre de plaisir. Oublier de faire des choses sympathiques qui te procurent un certain plaisir. L'apprentissage d'une langue est un long chemin et il faut absolument que ce soit agréable. Prendre du plaisir est primordial pour apprendre plus facilement et y trouver ton intérêt. Il faut aussi privilégier ce qui est de ton niveau. Si tu fais des choses trop difficiles, tu risques d'abandonner. Oui, c'est ça. Alors, ne pas prendre de plaisir. المتعة الاستمتاع بالتعلم ديال اللغة هنا اي حاجه ماشي بالضروره التعلم ديال اللغه ولكن المتعه. الا ما كانتش المتعه مع التعلم راه ما تتعلم والو. بحال هاي تدخل الماء في الرمله. الو خصني نوازن خصني نقلب على لو بليزير في داكشي اللي تنتعلم ونقلب على المتعه نستمتع بهذاك الشيء اللي تندير ماشي تنديرو انا ما حملوش. يعني خص يكون عندي هذاك لو ديزير هذيك الرغبه ديال انني نتعلم اللغه. خص يكون عندي نلقى فيها لو بليزير ديالي لان اللغه ماشي غير لغه كلمات ديال واحد تنطق بواحد الشكل مختلف عند ناس اخرين. لا، لغه راه ثقافه، لغه راه قيم، لغه راه هي عندها واحد حموله ثقافيه، حموله ديال التقاليد ديال العادات، حموله دينيه، حموله حضاريه، فيها بزاف ديال الحوايج تيتجمعوا كاملين وتعطيونا اللغه. لان اللغه راه ماشي غير مجرد كلمات تتواصلوا بهم الناس، لا هي اكثر من ذلك. الا ما فهمتيش هذه القضيه هذه اذا راه ما عمرك غتعلم اللغه. فاش تتولي تتفهم بان اللغه راه ماشي مجرد كلمات، راه اكثر من داك الشيء، ديك الساعه تلقى لو بليزير ديالك وتتعرف على ناس جدد، تتعرف على واحد نظره جديده. لان تعلم لغه معينه هو تعلم نظره جديده للعالم، تعلم تتولي عندك واحد لا فيزيون جديده، واحد النظره للعالم ونظره للوجود بصفه عامه. الوغ هنا فين كاين لو بليزير. الوغ جو دوا شيرشي لو بليزير في هذا. باش نقلب على الاستمتاع بهذيك اللغه اللي تنتعلمها. Pourquoi? Si tu fais des choses trop difficiles, tu risques. Mais aussi, il faut aussi privilégier ce qui est de ton niveau. في هذه النقطه هذه فاش نقولوا لو بليزير ماشي نقتل راسي، يعني نمشي للحوايج القاسحين في لغه معينه ونبغي نتعلمهم بالزله. لان علاش؟ الا مشيت بالصعيب، الا بديت بالصعيب الوغ غنعيا دغيا وغيطلع ليا ديك اللغه في الراس دغيا اي جو في ابوندوني. الوغ تو ريسك دابوندوني. نبدا بالسهل، الحاجه السهله وتنبقى نطور بشويه بشويه. فوالا باسون au quatrième erreur. Ne pas se donner d'objectif. Oui, l'objectif. حنا تنهضروا على l'objectif. L'erreur اللي تيديروا بزاف ديال الناس c'est ne pas fixer un objectif. Pour apprendre, il faut être motivé et peut-être motivé. Pour apprendre, il faut être motivé. Et pour être motivé, rien de mieux que de concevoir un plan sur la durée et se fixer des objectifs à court et à moyen terme. Avoir un objectif à atteindre va être une source de motivation et va te permettre en même temps de voir des progrès. En effet, comme l'apprentissage d'une langue s'étale sur une durée assez longue, il est difficile de voir sa progression d'un jour à l'autre. C'est
Ces objectifs peuvent être différents, par exemple, se fixer un certain niveau à atteindre, comme être capable de raconter facilement sa journée, passer un examen officiel. Bref, il faut vraiment se fixer un cap à passer. Ainsi, tes progrès sont mesurables, visibles et c'est très important pour garder ta motivation. Voilà. Alors l'objectif مش غير نتعلم اللغة من أجل أنني نتعلم اللغة لا أقل ولا أكثر، مي خص يكون عندي واحد الهدف معين. علاش؟ لأن التعلم ديال اللغة ماشي مسألة سهلة، ماشي مسألة سهلة ديال مثلا واحد اللي تيقول لك لا يعني راه تعلم واحد اللغة في 3 أيام ولا تعلم واحد اللغة في سيمانة، هذه راه مستحيلة إلا بالنسبة للناس اللي هما دي جيني ولا يعني الناس اللي عندهم إمكانيات خارقة للعادة. أما الإنسان العادي والبسيط راه خصو يعرف باللي راه التعلم كيف ما بغى يكون ماشي غير اللغة، ولكن التعلم بصفة عامة ماشي سهل، يعني تحتاج الوقت باش يتطور الإنسان. Alors il faut fixer des objectifs à court et à moyen terme، بمعنى خصني ندير أهداف قريبة المدى وأهداف بعيدة المدى، تنحدد فيها اشنو غندير ولا فين غنوصل. هاد لي زوبجيكتيف تيكونوا واحد مصدر ديال التشجيع ولا مصدر ديال لا موتيفاسيون اي va te permettre en même temps de voir tes progrès. اولا هادوك لي زوبجيكتيف تيدعموك ولا تيشجعوك، لانك تحس بلي راه يعني تيبان لك التطور ديالك. فاش توصل لواحد الهدف تقول بيان انا راه كنت في المرتبه الفلانيه وصلت لواحد المرتبه، ولا راه كنت في المستوى الفلاني وصلت لواحد المستوى الفلاني. الوغ باغ اكزومبل لي زوبجيكتيف اللي ممكن مثلا نديروهم، نقول بلي باغ اكزومبل راه من هنا لشهر غنقد مثلا نعاود الاحداث ديال النهار ديالي كما عشتهم ولا كما كانوا فاسيلمون وتكون بطريقه صحيحه، يعني نعاودها اورالمون ولا باغ اكري ولا هذه طريقه صحيحه. الوغ فاش تيسالي شهر تنبدا نشوف واش انايا قديت، يعني واش انا قديت نوصل لهذا لوبجيكتيف، ديما في الاطار ديال لوطو فورماسيون. ولا مثلا نقول من هنا مثلا 6 شهور غندوز مثلا واحد الامتحان في شي سونتر معين، شي سونتر ديال اللغه ولا شي سونتر ديال اللي متعلق بتعلم اللغات، ولا يعني غنتيستي النيفو ديالي، غنتيستي في ان تيست اوفيسيال، في واحد تيست، في واحد امتحان ولا في واحد تيست يكون رسمي. اون جينيرال ولا اون غروسو مودو خصني واحد المعيار اللي تنقيس به لو بروغري، اللي تنقيس به التطور ديالي باش يبان لي، لاني لما تيبانش لي التطور ديالي ما غاديش نتشجع. اللي غادي يشجعني هو يبان لي التطور ديالي. ممكن تكون تتعلم وتتطور ولكن ما كايناش شي حاجه اللي تعبر بها هذاك التطور ديالك. العلاش؟ لانك مثلا ما تتشاركش في لي كونكور، ما تدوش دي زيكزامان، ما تكتبش مثلا ولا ما تهضر مع حتى حد، الوغ انت تتبقى يعني داكشي اللي تتعلمو تخليه لداخل، تيبقى تيتوضر بوحدو كيما جا كيما تيمشي. الوغ خص يكون عندي معيار اللي خصني نتيستي به التطور ديالي باش كهدف، باش ما نملش وباش نعرف بلي انا راني تنتطور فعلا. سانكيام ايرور، الخطا الخامس اللي تيديروه الناس، être irrégulier. La routine t'oblige à être régulier et te permet d'économiser du temps et de l'énergie. Il est fondamental d'avoir une routine. Une routine, c'est une succession d'actions répétées de manière automatique. Par exemple, si chaque jour tu effectues un trajet pour te rendre à un endroit, tu peux écouter du français ou bien d'anglais ou bien d'espagnol sur le trajet pendant que tu marches ou à la radio. La routine t'oblige à être régulier et te permet d'économiser du temps et de l'énergie consacrée à réfléchir à ce que tu devrais faire chaque jour. Voilà. ديما فاش تنهضروا على التعلم راهين بالنظام، راهين خص كلشي يكون منظم، خص كلشي يكون بيان اورغانيزي. العشوائيه ما فيهاش التعلم. باش يعيش الانسان عشوائي صافي فين ما داوه رجليه يمشي، فين ما داه راسو يمشي، ما عمرو غيتعلم حتى حاجه. علاش؟ لان ما متحكمش في راسو، ما متحكمش
في الحياه ديالو اليوميه. خاصني نكون ما نكونش ايريغولي، ما نكونش مرول، ما نكونش الحياه ديالي غاده بعشوائيه. لا، خص يكون عندي واحد لا روتين، تكون عندي واحد، نكون ريغولي، نكون غادي تنتمشى بقوانين وبقواعد. بمعنى تيكون عندي ان بروغرام، تنعرف غدا اشنو غندير، تنعرف لي ديتاي ديال غدا شنو غندير. علاش؟ لان تتمكنني هذا النظام، هذا تيمكنني باش نقتصد في لو طون. يعني لو طون ديالي تنظمو وتيشيط لي لو طون، تيبقى عندي لو طون باش ندير داكشي اللي باغي انا. يعني فاش تنظم تندير امور اخرى. ماشي صافي تمشي لواحد البلاصه مثلا اللي نورمالمون غندوز فيها ساعه تنبقى فيها 4 سوايع. اذا راه مشات ليا 3 سوايع مشات ليا في البروغرام ديالي. الا عندي ساعه في البلاصه الفلانيه تنمشي تندوز ساعه في البلاصه الفلانيه، تنمشي لبلاصه اخرى بالوقت. يعني بلي تنشدها بالكرونومتر. يعني تنظم حياتي. فاش ننظم حياتي كما قلنا راه النظام يساعد لو سيرفو، يساعد الدماغ ديالنا باش يقتصد في الوقت، يقتصد في المجهود، ويقتصد في الطاقه. مي فاش نكون مرون ومقلوب ما عرفتش شنو ندير، وعندي ديما عامر، ديما معطل، ديما هادي، الدماغ ديالي تيبقى مديرونجي. اذا ما غاديش يبقى لي الوقت باش نتعلم امور مزيانه واللي غتفيدني. فوالا. فاش تدير هذيك لاغوتين، يعني فاش تكون عندك هذيك لاغوتين، يعني واحد الحاجه اللي واحد النظام، عارف انت مثلا غدا شنو غايدير، اشنو غدير. بكل بساطه راه تيكون عندك الوقت الكافي، تتعرف فين كاين عندك الوقت الكافي باش تمشي تتعلم امور جديده. تيبقى لك الوقت باش دير امور اخرى ترتاح فيهم، ولا دير هوايات، ولا دير يعني بزاف ديال لي شوز. وحتى في الاوقات اللي مثلا كمثال مثلا تنتمشى عندي مثلا واحد الخارجي فيه 20 دقيقه مثلا، نمشي من بلاصه لبلاصه تنتمشى، الو ما نضيعش يعني هذاك الوقت ديال المشيه تنفكر في والو، ولا شاتي تبرقق في عباد الله تنشوف هذا شنو دار، هذا فين مشى. لا، تندير باغ اكزومبل دي شونسون اون اونغلي ولا اون فرونسي، تنصنت ليهم باش نعرف الكلمات اللي تيداروا. كاينين دابا لي رومون اوديو ولا لي نوفيل اوديو، نديرهم تيليشارجيهم. اي دايوغ راه عندنا واحد البروجي ديال لا ليتيراتور اوديو في القناه ديالنا. نبداو ان شاء الله نلوحوا دي نوفيل اوديو اللي باغي يستمتع بهم. انت غادي في الطريق، اذا ودنيك راه يعني تتمشى، ودنيك ما عوض ما يتصنتوا لهذاك الضجيج ديال الشارع والهضره ديال عباد الله، ندير ليكيت ونتصنت 15 دقيقه، نتصنت لواحد لا نوفيل. يعني ما خسر والو، بالعكس انا راه ممكن نستافد بزاف ديال الحوايج اللي تصنت لي 4 المرات 5 المرات هذيك لا نوفيل. غنكتشف بزاف ديال لي شوز فيها ونقد نفهمها. نقد مثلا يتزاد عندي كلمات اللي ما فهمش المعنى ديالهم، نمشي نقلب عليهم في الديكسيونير. معنى الدماغ ديالك كتخدموا بواحد الطريقه انتيليجونت سون بيردر دو طون، بلا ما تضيع الوقت ديالك. حاول تستغل اي وقت ممكن باش تعلم حاجه جديده. الخطأ السادس: être impatient. Penser que l'apprentissage d'une langue est très rapide est complètement faux. Hormis certains cas exceptionnels, l'apprentissage d'une langue se fait dans la durée. Et il est préférable de l'avoir en tête dès le départ. C'est exactement comme pour un instrument de musique, cela prend du temps. Et tant mieux, plus ça dure, plus c'est bon. Si tu pars du principe que tu vas réussir tout de suite et que ça ne sera pas long, tu vas te décourager et d'ici quelques semaines, tu vas finir par abandonner. Et oui, voilà, tout simplement. كما تيقولوا اللي زرب تعطل، هي هذه اتر امباسيون. الانسان فاش تيكون زربان باغي يتعلم باش ما بالزربه، خاصني مثلا 3 ديال السيمانات ولا 4 ديال السيمانات نلقى راسي صافي راه تنهضر بالونجلي ولا تنهضر بالاسبانيول. لا، نو، يمكنش. ما تيقتهد، ما يكذب عليك كذاب يقول لك راه كاينه لغه اللي تقدر تعلمها في 6 ايام ولا تقدر تعلمها حتى في شهر. ما يمكنش، امبوسيبل. لان كما قلت لكم راه اللغه راه ماشي كلمات، اللغه راه قيم، اللغه راه ثقافه، اللغه راه نظره جديده للعالم، ماشي غير اجي وتعلمها. الوغ خصك تقنع راسك بهذه القضيه هذه، باللي راه التعلم ديال اللغه راه ما عندهاش نهايه. قد ما تتعلم قد ما تزيد لراسك معلومات.
ما كاينش الكمال في اللغه، ان اللغه راه تتطور، اللغه ديال اللغه البشريه راه تتطور. بعض اللغات اللي ميتين من الاغلبيه ديال اللغات راه تيتطوروا مع الوقت. كل نهار تيتزادوا كلمات، كل نهار تيتزادوا جمل، تيتزادوا بزاف ديال الحوايج للحياه ديالنا، وبالتالي كلمات جداد ومعاني جديده. اذا اللغه راه ما عندهاش نهايه في التعلم ديالها. خصني نامن بهذه القضيه هذه، بان راه تنتعلم او ميم طون، راه يعني تنزيد لراسي معلومات وتنتعلم وانايا غادي. يعني خصني نفكر الون تيرم. اما الا قلتي صافي لا راه شهر صافي راه غنسالي ولا غنلقى راسي، لا ما كايناش. اذا لان الا درتي هذه الفكره هذه غيدوز شهر غتعيا، غتلقى راسك ما درتي والو. اذا صافي tu vas tout simplement finir par ابوندوني، وغتخلي يعني هاد القضيه هذه غتحيد منها، ما غتبقاش مازال يكون عندك هذيك الرغبه انك تعلم هاد اللغه. اذا نقنع راسي من الاول من لو ديبار باللي راه التعلم ديال اي لغه معينه راه تاخذ الوقت، بحال كما قلنا اله موسيقيه. الموسيقى بصفه عامه هي راه لغه. الموسيقى راه هي لغه، هي ما عندهاش نهايه في التعلم. كاين ناس تيدوزوا 7 سنين 8 سنين في المعاهد ديال الموسيقى، عاد يلاه باش تيسالي لي برانسيپ. يعني 7 سنين باش يلاه تيسالي لي برانسيپ، يعني الاساسيات، التعلم ديال الاساسيات ديال اللغه، ولا داكشي الموروث البشري ديال اللغه في 7 سنين ولا في 6 سنين. عاد تيخرج باش يشوف الابداع ويشوف الحوايج الجديده اللي ممكن يزيدها لهذه الموسيقى ولا يتعلمها، اللي زادوها الناس من جديد. اذا يكون عندي الصبر، باسيونتي لا باسيونس، نصبر، لان ضروري غتجي النوبه ديالي فين غنوصل وفين غنلقى راسي راه درت واحد خطوه كبيره للقدام في واحد اللغه معينه وفي لغات اخرين ان شاء الله. خصنا نتعلموا نصبروا في التعلم. الصبر والتعلم راه هما وجهان لعمله واحده. ما يمكنليش نهضر على التعلم لابرونتيساج من غير لا باسيونس، من غير الصبر. ندوزو لاخر خط يرتكبوه الناس اللي باغيين يتعلموا لغه معينه. Penser qu'en payant plus ce sera plus difficile. فوالا هنا كاين واحد النوع ديال الناس يقول لك الوغ انايا مثلا ما غاديش نقد نتعلم بوحدي، ما غاديش نقد هادي، شنو غندير؟ غنمشي لشي سونتر نتعلم اللغه دغيا. اش من سونتر؟ شي سونتر غالي، بويسكو هو الا كان غالي اذا راه غيكون يعني غنتعلم فيه، تيحط تمايا فلوسو في الاخر ما تيتعلم والو. علاش؟ لان عنده هذه الفكره ديال انه راه الا خلص بزاف راه غيتعلم دغيا، ولا غتكون يعني تعلم افيكاس. هذه فكره خاطئه. كو دي بلو شير نو دي با ميور. ماشي بالضروره الحاجه الغاليه هي الحاجه الزوينه. تنشوف انا اشنو تيناسبني، اشنو غيناسبني هو اللي تندير. Ça ne veut pas dire qu'il ne faut pas aller dans les centres. هذا ما تعنيش انك ما خصكش تمشي للسونتر. مزيان انك تمشي للسونتر، تيستي المستوى ديالك، تتعلم امور جديده، تشوف طريقه جديده للتعلم. مي كي دي بلو شير نو دي با ميور. ماشي بالضروره السونتر اللي غالي هو السونتر اللي مزيان، وماشي بالضروره السونتر اللي رخيص راه هو سونتر خايب. Tu pourras également avoir accès à une centre pour mettre en pratique ton français et échange avec d'autres étudiants. هذا هو الدور ديال السونتر اللي غنمشي ليه. غنشوف النيفو ديالي، المستوى ديالي، و ميم طون تندير لا براتيك اي او ميم طون تندير لي زيشانج، تتعلم من الناس الاخرين. مي اوسي انتيغري دي جروب واتساب، شين يوتيوب ايتترا. هنا لوتو فورماسيون. انا شخصيا اللي باغي النصيحه ديالي ما تحتاجش السونتر. دابا كاين الواتساب، كاين لي شين يوتيوب، تعلم فيهم اللي بغيتي. غير قول شنو بغيتي، تدخل اليوتيوب غير قول شنو بغيتي. اشنو بغيتي راه موجود، اشنو بغيتي وبانواع وباشكال وبدي ميثود وبدي بيداغوجي مختلفين، كل واحد الطريقه ديالو باش يحاول يوصل الفكره. الوغ ما نقولش لا راه الا ما كانش السونتر، لا الا ما كانش، يعني تلقى اعذار كما شفنا في هذوك النصائح ديال التعلم. تلقى اعذار لراسي اللي تيخليوني تنبقى في بلاصتي وما عمري غنتعلم حتى حاجه. حيد هذوك الاعذار، علم راسك براسك. كلشي كاين في الانترنت، كلشي كاين في اليوتيوب، كاين في جوجل. الوغ غير قول نتايا اشنو باغي. باغ اكزومبل في الواتساب مثلا باغي نتعلم لونجلي في الواتساب ولا في الفيسبوك، تنقلب على دي زامي، تندير بحال دي جروب ليرنين انجليش في الواتساب. غيعطيك المئات ديال العشرات ديال لي جروب
ديال الناس اللي يتعلموا الانجليزيه. تندخل تمايا تنحاول نشارك ثاني الطريقه ديالي، نقول لهم انا راني جديد، غنلقى اصدقاء تمايا ندير معاهم لي بريفي، ومره نهضر معاهم، ممكن ناخذ الواتساب ديالهم نهضروا اوديو. غير ما تهشمش بالمستوى ديالك. انا راه عيان مثلا في لونجلي راه بغيت نتعلم، تنقلب ماشي صافي تنبقاو تنتسنى راه هذاك هو اللي غيعلم ليا، يعني هذاك الشخص هو اللي غيعلم لي لونجلي. الا ما علمهاش ليا راه ما يمكنش نتعلمها. لا، تنقلب تنمشي باش نجيب امور جديده، نقول لهذاك الشخص راه كاين تطور، باش نحسوا بلي راه كاين تطور، يعني داك الشخص اللي تنهضر معاه راه كاين تطور. تنقارن المستوى ديالي مع المستوى ديالو، لان حتى هو راه غيكون تيتعلم لونجلي ainsi de suite. Et il faut surtout bien réfléchir et se renseigner avant de penser ou bien de prendre des décisions hâtives. ما خصنيش صافي نشوف لا هذاك راه دار السونتر راه خصني ندير ثاني السونتر، لا هذاك راه دار هذه راه خصني ندير هذه. لا، نشوف انا شنو تيناسبني وشنو اللي غيناسبني. وانا النصيحه ديالي هي علم راسك براسك. الانترنت لي ريزو سوسيو راه فيهم كل شيء. الوغ احبائي، شكرا على المتابعه ديالكم. تنتمنى اني نكون يعني فدتكم بهاد لي زيرو هادو. حاولوا تحيدوهم وحاولوا تبداو لونسي، تحرك، ما تبقاش ناعس، تحرك. راه الوقت دابا راه من ذهب، ودابا الحجر الصحي عندك الوقت اللي كافي باش تعلم بزاف ديال لي شوز. الوغ ما تبخلوش على ريوسكم، ما تضيعوش الوقت ديالكم، نظموا الحياه ديالكم. واخا في الدار نظمها، دير ان بروغرام وبدا دير باغ اكزومبل راه غندير ساعتين ديال الفرنسي، ساعتين ديال لونجلي، وساعتين مثلا ديال لغه اخرى. لان الا تعلمتي لغه راه كما قلت لك ماشي كلمات، تعلمتي لغه راه تعلمتي حضاره، تعلمتي ثقافه، تعلمتي قيم، تعلمتي بزاف ديال لي شوز، تقاليد اتسيتيرا اتسيتيرا. ما تنساوش n'oubliez pas de vous abonner et cliquez sur la cloche pour recevoir des nouveautés. Merci beaucoup et à la prochaine.